الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للسباب بمنك، فأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العبد والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور أثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وأثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. فكبروا تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما. إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير ما حاجة بي إليه عظيما وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وسفعك عن ظلمي وسترك على كبير عملي وعلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي. أتمعني فيها أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا
أسألك مستأنسا لا خائفا ولا بجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه لك فإذا ارتعني أتبت بجهلي عليك ولعلني ارتعني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلما أرى مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب إنك تدعوني فأبلغك وتتحبب إلي فأتبتغل إليك وتتردد إلي فلا أقبل منك مولاي من كان لي التتبول غلاك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك فرحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجر الفلك مسخر الرياح فالق الأسباب ديان الدين رب العالمين الحمد لله على علمه بعد علمه والحمد لله على غفره بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق واسط الرزق خالق الأسباب الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بود فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعضد قهر بعزة العزة وتواضع لعظمة العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه ويستر علي كل عورته وأنا أعصيه ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبة عديرة قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني علي حامدا فأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يرتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب عامله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا
فيستخلف خدمي فالحمد لله قاسم الجباري مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع عاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وأمارا وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويتم ولا يتعب ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيد الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وامينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأذكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسرى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتهنى وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة وأهل الكرامة على أمرك من خلقك اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووسي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وهجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين وصل على السبتي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائما اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمن والعدل المنتظر وهفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينا
الذي ارتزيته لك أبدله من بعد خوفي يا الله يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعزز به فانصره وانتصر به فانصره نصرا عزيزا واغتاله فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الهم مخافة أحد من الخير اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بالإسلام وأهله وتذل بالنفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعة بك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فأمنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم المن به شعفنا واشعب به صدعنا وارتب به فتقنا وكفر به قلتنا وعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واغذ به مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به أسرنا وبيد به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجه به تلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعتنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤول وأوسع المؤتي اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على أدبك وأدبنا إلى الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة غددنا وشدة الفتن بنا وتداور الزمان علينا فصل على محمد وآله فإنا على ذلك بفتح منك تعجل وبذر تكشف ونصر تعز وسلطان حق تظهر ورحمة منك تجلل وعافية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين